السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. نشكركم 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 بالبزاف على هذا الفيديو هذا التوالا اللي الحمد لله يا ربي المشاهدة فرحتني، ونشكركم بالبزاف خواتاتي، والله العظيم لا نشكركم بالبزاف. ربي يحفظكم ان شاء الله، وجميع اللي دخلت لقناتي نقولها ربي يحفظك ان شاء الله، ومرحبا بك والقناة قناتك. هذه هي خواتاتي وبنياتي. نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، خير ما نبدو به بسم الله وتوكلنا عليك يا الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وانتم اخواتاتي ما تنسوليش داك ال j'aime والاشتراك في القناة باش اي حاجة نحطها تدخل عندكم باذن الله. اهنا حباباتي اخواتاتي وبنياتي، الحمد لله يا ربي كما قال لك ريحت من هذيك la grippe وهذوك الحلاقم les angines اللي كانوا فيا. وتعرفوني انا اختكم وميمتكم دائما نبدا بديك القهوة الكحله اللي تقعد لي الراس. حباباتي راني نوريها لكم خواتاتي وراكم تشوفوا، شوفوا حتى ال cachet مازلت راني نشرب فيه باش تقعدت. والله Clamoxyl و Dolic هما اللي نفعوني حباباتي. هذا ال cachet مليح تشربوه deux fois للحلاقه مليح، وما قلت لكم منه راني تقعدت، والله لا منه تقعدت. وراني كيما قال لك ندور في داري وندور لصوالحي، وولدي تاني اللي يقرا الحمد لله. وبغيت نوري لكم هذا العسل تاني، قالوا لي مليح للمناعه، شريته يسموه العسل شوك الجمل، شوك الجمل قالوا مليح شتو اللي يكون فيه المناعة تاعه قليله ضعيفة، غير يدير هكا كيما قالك يمرض اي حاجة تشد فيه، هذا مليح ويجي خفيف. وشوفوا اللون تاعه كي خفيف، يعني اللون تاعه ماشي foncé. بغيت نوريه لخواتاتي اللي كيما قالك ما سمعتش به تدي كيما قالك فكرة وتشري. هذه هي حباباتي. وانا حباباتي راني كيما نقول لك راني نقي في الجلبان، راه وقته. شوفوا جا الحبة معمره ربي يبارك ما شاء الله، اللي عندها غير تشري و congeler. Donc راه عندنا كيما قال لك الفريغو، عندنا اي حاجة يكون وقتها بالزيادة اشري و congeler، ما يردكش فندم. À part الحاجة اللي ما تكونجليش الله غالب هذيك ما نكونجلوهاش. انا هنايا قلت لك راني كيما قال لك راني متونسه بداك فنجان تاع قهوة. شوفوا ربي يبارك الحبة كي معمره، شوفوا ما كانش حبه لقيتها خاوية ما شاء الله. راني متونسه انا وياكم حباباتي، وراني نقي في الجلبان تاعي. انا هنا حباباتي راني دايرة فطوري راهي طيب، كي صدت ولدي قلت نروح ندير فيديو لاخواتاتي وبنياتي، منها نشكركم ومنها نرحب بيكم. هذه هي حباباتي كما قال لك الله يدوم المحبة ما بيناتنا ان شاء الله. بعد ما كما قال لك فوتنا هذاك العرس وكل شيء وتولي ريمه لعادتها القديمة. هذه هي حباباتي. و surtout خواتاتي راني غير نوري لكم في ال cachet حباباتي، والله قلت لكم surtout دا الوقت اللي رانا فيه كل شيء راه يجري، كل شيء كل شيء كل شيء، حاجة تخمي لها شعال تلقيها فاتت عليك كل منام. لا من رمضان شتو ما حسيناش بيه، فات كي رمشة عين، العيد كذلك. والله خطرات حتى نقول لبناتي نقول لهم حبوك فواياجينا عرسنا وجينا، كل شيء راه يفوت كي المنام، كل شيء راه يفوت كي المنام. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يكاكينا والله يهدينا في ذا الوقت اللي رانا فيه والله. ايوا الحمد لله يا ربي. قلت لكم حباباتي هنا راني نساوي في دي الجلبان باش نديره في الفريغو ونقيه، ودوك كما قال لك من بعد ثاني نخرج انا وحباباتي وبنياتي. دوك نقول لكم من بعد ان شاء الله راه عندي مناسبة في الدار، مناسبة bien sûr حاجة مليحة تفرح. من بعد ان شاء الله نشارك انا وبنياتي اي حاجة قلت لكم نديرها وتكون عندي نشاركها مع خواتاتي ونشاركها مع بنياتي bien sûr. واللي عجبتها قناتي نقول لك مرحبا بك، واللي كما قال لك ما جيتش على قلبها ما فيها حتى مشكل حباباتي. هذه هي خياتي. وهنا حباباتي شوفوا شتو من نقو الجلبان، يا ضفار كنقيين يا داك الخضار يدخل ما بين اللحم والطفل تحس بهم راه حاشاكم ومسخين. انا والله من نقيت الجلبان وكملته ما قصت كاع ضفاري. وننصحكم، بغيت ننصحكم حباباتي، انا donc درت les mèches لشعري للعرس. تعرفوا les mèches ينشفوا الشعر، les mèches ولا الصباغه، و surtout les mèches. ننصحكم ب huile de coco هذا حباباتي. غرري شعرك، عمرية وديري لوجهك في الليل، شوفي ما شاء الله والله العظيم. ما تشروش تاع الحديد، شرو تاع هاد القابصه تاع الزاج، روعه روعه روعه. les mèches يقعدوا تقولي شعرك راه مسبسب، والله لا تقولي راه مسبسب. انا قدام لنساوي كنت ندير غير دوك السيروم وندير الشعر تاعي، ما نكذبش عليكم كان يطرطق من les mèches. بصح هذا وليت وين ما نساوي نشبعه تاع huile de coco ونغسله، ومين نغسله ونكمله نشفه وندهنه غير بشويه. شوفوا واحد النتيجة تشوفوها في شعركم، والله لا تشوفوها في شعركم. قلت لكم واليدين تاني مع هاد الحال اللي رانا غير يديروا هكا ينشفوا. هذه هي حباباتي. وهنا خواتاتي رحت الحانوت تاع les gâteaux، قلت لكم راه عندي مناسبة من بعد نشاركها مع بناتي غير بشوية، كل حاجة تجي في وقتها. راني نشوف هنا في الكاطويات ما شاء الله عندها سلعه شابه، هذا تاع الليم، هذا تاع انتي وما تبغي، وتبغي même الشكل تكوموندي وتقولها هاشا تبدلي لي هاشا تبدلي لي تبدل لك، وكل شيء عندها نقي ما شاء الله، كل شيء propre. شوفوا والسومه معقولة. شوفوا الغالي 120,000، 100,000 120. كاين تاع العمرة، كاين كيما هكا تاع مناسبات العراس، كاين تاع انتي وما تبغي. هذا المحل يسموه la feuille d'or، الورقة الذهبية. هذه هي حباباتي. شوفوا راني نوري لكم كاع الانواع تاع الكاطو، عندك يعني les choix اللي تخيري شا تبغي كما قلت لك، وكل كاطو يناسب انتي شي عندك. هذه هي حباباتي. و bien sûr كما قالك ما غاديش غير نشرو، غادي نشرو غادي نخدمو شوية، والله ان شاء الله ربي يخلي اياماتنا غير حلوين وغير الفرح وغير السعادة يا ربي. هذا ما نتمنو يا رب العالمين ليا وليكم ولبنياتي كاع كامل يا رب العالمين. هذا ما نقول حباباتي. كما راكم تشوفوا. شوفوا وهنا خياتي راني باغي مع العشاء، بغيت نشارك معكم البيتزا، شرطوا عليا البيتزا قلت لهم ما كانش مشكل، رونتها يلا يلا راهي محطوطة عندي في القناة حباباتي. اللي تبغي تشوف البيتزا ولا زعما مفصلة راني دايرت لها فيديو خاص ليها، تدخل في ديك الفيديو وتشوف البيتزا تاعي تجيكم. شوفوا انا ما نبغيش ديك البيتزا اللي تجي معجنه، ما نبغيهاش، وكل واحد وخاطره. نبغي البيتزا اللي تجي يا هي طرية بصح تجي. قلت لكم اللي بغات الوصفة تاع البيتزا تاعي انا خاصة بيا، انا كان اللي يديرها غير بالحليب، انا نخلط ما بين الحليب وما بين الماء، وكل واحد وطريقته. تجيني طرية وتجي شابه وتجي العجينة تاعها رقيقه، تجي بنينه تاكلي منها، ماشي كيما ديك البيتزا اللي تجي خشينه تاكلي غير العجين بالخفت. وانا كما راكم تشوفوا كما قلت لكم تدخل لقناتي بلا ما نفوت الهضرة، تروح لقناتي تدخل تكتب بيتزا بنت الباهيه تخرج لك حبيبتي هايلة. هذه هي حبيباتي. وانا نهار اللي ندير البيتزا لوليداتي كلي مانيش عارف كاش ندير لهم. وهنا خواتاتي شوفوا انا عندي هذاك اللي نقطع به ال cerceau، هذاك اللي يجي تاع ال inox، والله ما عرفته لا طار ولا نزل، قلت غادي نضيع وقتي ونقعد غير نحوس عليه، surtout من يكونوا اليدين معاك في الكوزينة، يعني اللي تسقسيه يقول لك انا ما شتش. درت الغلاف البلاع تاع البرة تاع لاتاي، اقطع لي 5 5 يلا يلا، وانا قضيت حاجتي وطيبت البيتزا تاعي. ومن بعد كيما قال لك كي نكون في وقتي نحوس عليه. هذه هي حباباتي. la sauce جاية باينة. انا شوفوا بالنسبة للبيتزا نبغي الميني بيتزا على البيتزا تاع السني كبيرة كاع، هذه تورقيها تقطعي يلا يلا، شوفي خدمتها تجيك ليه ليه، بصح هذيك اللي باش تحليها يليق لك، وكل واحد و les choix تاعه كيما قال لك. هذه هي المهم كيما قال لك ديري لوليداتك الحاجة اللي يبغوها، surtout دروك مي راهم دخلوا القراية، نتمنى لهم النجاح ان شاء الله ودخول موفق لوليداتي ولبنياتي ان شاء الله. نقول لهم زيروا رواحكم، اللي عندها الباك الله ينجحه، واللي عنده ال BEM الله ينجحه،. واللي كيما قال لك cinquième ولا غير ال passage تاني، ربي ينجحكم ويوفقكم يا رب العالمين. كما قال لك هذا غير مستقبل ليكم حباباتي، هذا مستقبل تاع حياتكم، لازم تتعبوا باش تنالوا. هذه هي حباباتي. وهنا حباباتي انا درت شوية فلفله كما راكم تشوفوا مقطعه، ودير ال fromage. ال fromage انا في الدار يبغوا الفرماج، يليق البيتزا تكون مشخشخه بالفرماج، وطبعيها بشوية زيتون، ولا عندك شوية زيتون كحل. انا هنا غير داك الزيتون المفتت تاع الطاجين زوقته كيما هكا من الفوق، وجات واحد البيتزا ما شاء الله. كما قال لك كلاو حتى اللي ما صابوا وين يزيدوا. انا كي ندير لهم البيتزا نزيد لهم باش كما قال لك ياكلوا ويشبعوا. هذه هي. وشوفوا البيتزا تاعي كي تجي رقيقه خواتاتي، قلت لك والله لا تاكلوا منها، ما تاكلوا ما تشبعوش. هذه هي حباباتي، وطليت عليكم كما قال لك غير في الخير ان شاء الله يا ربي. وفرحت فرحت فرحت كي شفتكم طلعتوا لي هذوك الفيديوهات تاع العرس. الحمد لله يا ربي. من هذا المنبر نوجه لاصحاب الشرق تحية. وهنا حباباتي شكون اللي توحشت الدلاع؟ الدلاع والله لا توحشناه الشيرات. هنا غادي نحلها معاكم وعلى الله، قلت بسم الله يا ربي والله نحلها مع بنياتي ونشوفها كي دايرة. ساعة الحمد لله كما قال لك خرجت شابه على حسب كما قال لك قلبي بقلبكم. راني نقول لكم هي suspense ونشوفوها. شوفوا كي خرجت ما شاء الله، جات شابه حمراء. كاين اللي والله لا خطره تشوفيها الله الله مين تحليها تلقيها كاع بيضة، يعني غير خسرت الدراهم. بصح هذه خرجت لي ربي يبارك. شوفوا ما شاء الله وجات حلوة سكر. شاهدكم في الجنة حباباتي. قلت لها روح القلب هو الاول اللي يندوقه. شوفوا ما شاء الله، شوف هذا هو حبابتي، هذا هو الحشة تاعي اللي شاركتها معاكم، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفة عليكم حباباتي. واللي راهي تتفرج وحشاها نقول لك صحة حشاك، واللي راهي تفطر نقولها صحة فطورك. شاهدكم في الجنة حباباتي. الى فيديو مقبل، تهلاو لي في رواحكم ومع السلامة.